شلون الامور، تمام؟ لا، كل تمام. مريضتنا شيماء هم سوينا لها عملية، واحدة يوم الخميس وواحدة اليوم، العين الثانيه، والحمد لله. شلون تجربتك بالعملية؟ لا والله، الحمد لله. يعني انا كنت متحمسة يمتى اجي يوم السبت حتى اسوي العين الثانية، من قد ما شفت نتيجة الاولى كلش حلوه. طولت عمليتك حسن؟ لا، ابد ابد، يعني اقل يمكن من ذيك هم دقيقة ونص، يمكن ذيك دقيقتين. يمكن دقيقتين، 3 دقائق تطول، بين تحضيراتها قبلها فد 3 دقائق. اول شيء جيت اسوي عملية زراعة عدسات ICL. طبعا سويت العين الاولى اليمنى قبل يومين، والحمد لله كانت عملية كلش بسيطه، حتى ما استغرقت وقت طويل، يعني دقيقتين وخلصت العمليه، والحمد لله بنفس اليوم رجع النظر طبيعي. واليوم جيت سويت العين الثانية، العين اليسرى، وفضل الله وفضل الدكتور طبعا وتعاون الكادر المركز كملت العمليه، والحمد لله اشوف يعني 6/6.